نبداو أول خطوة في تعلم البرمجة المعلوماتية، وغادي نتكلموا على المتغيرات أولا بالفرنسية لي فاريابل أو بالإنجليزية variables. هاد الحلقة مقسومة لزوج ديال الأجزاء، الأول نظري والثاني تطبيقي. وإلا ما فهمتيش شي حاجة في الجزء النظري ماشي مشكل، غادي نعاود نشرحها في الجزء التطبيقي. أيضا غادي نستعمل مجموعة من المصطلحات بالإنجليزية، لأن لغة البرمجة المعلوماتية مبنية على اللغة الإنجليزية. لكن ما تخافش، ماشي بالضرورة تكون متميز في الإنجليزية، يكفي أنك تفهم معنى المصطلحات. هادشي علاش غادي نشرحهم بالعربية والفرنسية. شنو هما المتغيرات؟ المتغيرات أو لي فاريابل بحال واحد العلب أو لا دي بواط اللي كنخزنو فيهم واحد المعلومات اللي هما لي دوني على شكل قيم اللي هما لي فالور. باش نبسط لكم الصورة، لي فاريابل يمكن نتخيلوهم بحال كيسان. كاينين عندنا كيسان ديال القهوة، كيسان ديال الاتاي، كيسان ديال الماء، كيسان ديال العصير. بطبيعة الحال ما كنشربش العصير في كيسان ديال القهوة، وما كنشربش قهوة في كيسان ديال الماء. هما كاملين كيتسموا كيسان، ولكن كل نوع ديال الكيسان مخصص لواحد النوع من المحتوى. نفس الشيء كينطبق على لي فاريابل، كاملين كيتسموا دي فاريابل، ولكن كل نوع من لي فاريابل مخصص لواحد النوع ديال المحتوى. وبما انه كاينين بزاف ديال الانواع ديال لي فاريابل، فهاد المرحله هذه غادي نركزوا فقط على الانواع الاساسيه. اول نوع من انواع المتغيرات اللي غادي نشوفوه هو النوع الخاص بتخزين النصوص، اولا لي شين دو كاركتير بالفرنسيه، اولا بالانجليزيه string. هاد النوع هذا يمكن نخزن فيه جميع انواع النصوص، وباش نبسط عمليه الشرح غادي نرمز ليه بالرمز ديال المربع. وهادو بعض الامثله ديال لي فالور اولا ديال القيم اللي يمكن لي نخزنها في هاد النوع من المتغيرات. هنا مثلا عندي بي اس تولك تك، عندي موفوكو، عندي ميكنس 55 50.4. الى رديتو البال ان جميع هاد القيم اولا جميع هاد لي فالور هادو كاملين موضوعين ما بين جوج ديال المزدوجتين اولا اونتر دو غيومي، وهاد القضيه جد ضروريه. غادي تصادفوا بعض لغات البرمجه اللي كيستعملوا مزدوجه وحده، لكن بما اننا في مرحله تعليميه، بما ان الاغلبيه الساحقه ديال لغات البرمجه كتستعمل جوج ديال المزدوجتين، حتى حنا غادي نستعملوا جوج ديال المزدوجتين. هنا غادي نشوفوا واحد المثال اللي هو خاطئ. مثلا كازابلانكا. كازابلانكا سي اون شين دو كاركتير بحال ميكناس، لكن علاش هي مثال خاطئ؟ لانها ما موضوعاش ما بين جوج ديال المزدوجتين. اذا النوع ديال المتغيرات الخاص بالنصوص اولا لي شين دو كاركتير الاسم ديالو هو string، يمكن لي نخزن فيه اي نوع من انواع النصوص، لكن بشرط خصني نوضعهم ما بين جوج ديال المزدوجتين اولا اونتر دو غيومي. النوع الثاني من انواع المتغيرات هو النوع الخاص بتخزين الارقام الصحيحه الطبيعيه، اولا بالفرنسيه لي نومبر انتي، بالانجليزيه كيتسمى integer. هاد النوع هذا غادي نرمز ليه برمز ديال المثلث، يمكن نخزن فيه اي رقم صحيح طبيعي سواء كان موجب او لا سالب. هنا مثلا عندي 14 18 موان 25. هاد الارقام هادو اولا هاد لي فالور هادو كاملين صحاح. هنا عندي مثال اخر اللي هو غير صحيح، عندي 20.8. هذا الرقم هذا علاش ماشي صحيح؟ لانه ماشي قيمه اللي هي رقم صحيح طبيعي، هو رقم اللي فيه الفاصله. اذا نوع المتغيرات integer يمكن لي نخزن فيه اي رقم صحيح طبيعي موجب او لا سالب، ولكن ميمكنش لي نخزن فيه الارقام الغير صحيحه طبيعيه، يعني اللي فيها الفاصله.
النوع الثالث من أنواع المتغيرات اللي غادي نشوفه هو النوع الخاص بتخزين الأرقام الحقيقية، أولا بالفرنسية لي نومبر غيال، وبالإنجليزية كيتسماو float numbers. هاد النوع غادي نرمز ليه بالرمز ديال المعين. هنا كنشوفو مجموعة من لي فالور 11.8 20.5 68 موان 7.6. هاد الأرقام كاملين هما أرقام حقيقيين سواء موجبين أو لا سالبين، إذن يمكن لي نخزنهم في النوع المتغيرات float. هنا عندي جوج ديال الأمثلة اللي هما خاطئين. مثلا عندي غابة entre deux guillemets، هادي سي اون شين دو كاركتير، ومن قبل قلنا أنه لي شين دو كاركتير إلا بغيت نخزنهم خصني نستعمل اون فاريابل اللي لو تيب ديالها string، وكنا رمزنا ليه بالرمز ديال المربع. نفس الأمر كينطبق على ميكناس. ميكناس هادي سي اون شين دو كاركتير اللي ماشي entre deux guillemets، ولكن في النهاية هي ماشي رقم حقيقي. إذن ميكناس ولا غابة entre deux guillemets يمكنش لي نخزنهم في نوع المتغيرات float لأنهم ماشي أرقام حقيقيين. إذن نوع المتغيرات float نستعملوه فقط لتخزين الأرقام الحقيقية أولا لي نومبر غيال. النوع الرابع من أنواع المتغيرات اللي غادي نشوفو هو النوع الخاص بالمنطق. هذا النوع هذا كيتسمى بوليان، غادي نرمز ليه بالرمز ديال القرص. هذا النوع كيقبل جوج ديال القيم فقط، يا إما true اللي هي صحيح أو لا false اللي هي خطأ. كاين بعض لغات البرمجة اللي كتقبل أيضا واحد وصفر، واحد هي true وصفر هي false. هنا غادي نشوفو جوج ديال الأمثلة اللي هما خاطئين. مثلا عندي كينيترا entre deux guillemets، هادي سي اون شين دو كاركتير، إذن ميمكنش لي نخزنها في بوليان إنها ماشي قيمة منطقية. عندي مثال آخر اللي هو 11، هذا سي ان نومبر اونتي، ما هو true ما هو false ما هو 1 ما هو 0، إذن ميمكنش لي نخزنو في نوع بوليان. إذن نوع المتغيرات بوليان هو خاص بالقيم المنطقية. المنطق هو شي حاجة اللي إما صحيحة وإما خاطئة، ميمكنش تكون صحيحة وخاطئة في نفس الوقت. إذن القيم اللي يمكن نستخدم هي true false، وفي بعض أنواع اللغات البرمجة يمكن نستعمل 1 و 0. من بعد ما شفنا أنواع المتغيرات، الآن غادي نشوفو الطريقة ديال العمل ديال هاد المتغيرات أولا ديال لي فاريابل. هاد المرحلة اللي غادي نشرح إلا ما فهمتيهاش ماشي مشكل، إلا فهمتيها مزيان. لي فاريابل أولا المتغيرات قلنا أنهم بحال دي بواط اللي كان انغوجيستريو فيهم أولا كان سوفغارديو فيهم واحد لي دوني أولا واحد لي زانفورماسيون، ولكن في الواقع أن هادوك لي زانفورماسيون ما كيتسوفغارداوش في لا فاريابل هي براسها. غادي نحاول نشرح لكم بطريقه مبسطه. اي معلومه كان انغوجيستريوها في واحد لا فاريابل هي في الواقع كتانغوجيسترا في لا ميموار ديال الحاسوب ديالكم اولا في الذاكره ديال الحاسوب ديالكم. كيفاش كتتم هاد العمليه هادي؟ تخيلوا معايا انه لا ميموار ديال الحاسوب ديالكم هي واحد بزاف ديال الخانات اولا كنسميوهم لي كاز ميموار، هما خانات في الذاكره. هاد لي كاز هادو كيكونوا خاويين ويمكن لي نانغوجيستري فيهم اي معلومه بغيت، ولكن باش نانغوجيستري شي معلومه في شي وحده من هاد لي كاز ميموار خصني نقوم بواحد العمليه. هاد العمليه كتسمى لا ريزيرفاسيون ديال لا ميموار اولا لا ريزيرفاسيون ديال لي كاز ميموار، وهي حجز الذاكره. بحال كنجي كنقول هاد الخانه ديال الذاكره هادي اولا هاد لا كاز ميموار انا بغيت نانغوجيستري فيها واحد لانفورماسيون.
هاد العمليه ديال الحجز كيفاش كتتم؟ خاصني ندير عمليه اخرى اللي كتسمى لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل اولا التعريف ديال المتغيرات. وبكل بساطه هي انني نكريي واحد لا فاريابل جديده. لنفرض مثلا انني في هاد لاكاز بغيت انغوجيستري السميه ديال شي مدينه، مثلا مكناس ولا كازابلانكا ولا طنجة ولا غيرها. غادي نجي وغادي نكريي واحد لا فاريابل. الا بديتو معايا البال من قبل قلنا انه لي شين دو كاركتير ولا النصوص غادي نرمزو ليهم بالرمز ديال المربع. داكشي باش انا كرييت مربع. هاد المربع هذا هو سيت اون فاريابل اللي لو تيب ديالها شين دو كاركتير، ولكن لحد الساعه هو خاوي ما فيه حتى شي قيمه. ثاني حاجه خاصني نديرها دابا انا كرييت لا فاريابل ديالي هي هذه. الحاجه الثانيه اللي خاصني ندير خاصني نعطيها سميه. وبما ان المعلومه اللي غادي نونجستري في هاد لاكاز هي السميه ديال المدينه، دونك الاسم اللي غنعطي لهاد لاكاز هادي اولا هاد لا فاريابل هو فيل. دونك نعاود هنا شنو درت؟ عندي واحد لاكاز ميموار خاويه بغيت نغيزيرفيها باش انغوجيستري فيها السميه ديال واحد المدينه. باش ندير هاد العمليه هادي مشيت كرييت واحد لا فاريابل جديده اللي السميه ديالها فيل ولو تيب ديالها شين دو كاركتير اولا سترينغ بالانجليزيه. من بعد غادي نقول ان هاد لا فاريابل هادي غادي نغيزيرفي بها هاد لاكاز ميموار. بحال كنقول ان هاد لاكاز ميموار ولات ديال هاد لا فاريابل هادي. هنا كنكون ساليت المرحله الاولى اللي هي لا ديكلاراسيون دي فاريابل ودرت معاها لا ريزيرفاسيون ديال لا ميموار. دونك ديكلاريت لا فاريابل ديالي بمعنى كرييتها، وفي نفس الوقت درت العمليه ديال الحجز ديال لا كاز ميموار او لا ريزيرفاسيون ديال لا ميموار. هنا غندوزو للمرحله النهائيه، هو انني نحط القيمه او لا فالور اللي باغي انغوجيستري في هاد لا كاز ميموار. نجي مثلا وغادي نقول مكناس مثلا. هنا شنو كاين عندي اون كاز ميموار اللي حطيت فيها واحد لا فالور اللي هي مكناس بالاستعمال ديال واحد لا فاريابل اللي الاسم ديالها فيل والنوع ديالها سترينغ او لا شين دو كاركتير. باش نبسط لكم العمليه اكثر، انه ما يمكنش ليا نجي لواحد لاكاز ميموار نيشان ونكتب فيها مكناس. ما يمكنش ليا ندير هاد العمليه هادي. ضروري باش نونجستري واحد لانفورماسيون في لا ميموار ديال الحاسوب ضروري خاصني ندوز من لي فاريابل. وباش نقوم بهاد العمليه خاصني نكريي واحد لا فاريابل جديده. دونك من بعد فاش تسمعوني كنقول ديكلاراسيون ديال واحد لا فاريابل او لا كرياسيون ديال واحد لا فاريابل، هي العمليه اللي درت دابا انني كنكريي واحد لا فاريابل كنعطيها لو تيب ديالها. مثلا هنا راني قلت سي اون شين دو كاركتير وضروري كنعطيها اسم ديالها. دونك اون فاريابل عندها اسم وعندها نوع ديال المعلومات اللي غنخزن فيها. في المرحله اللي كنكون درت لا ديكلاراسيون ديال لا فاريابل ديالي اوتوماتيكمون كنكون ريزيرفيت لا ميموار. ومن بعد يمكن لي اي معلومه بغيت نونجستريها في ديك لا فاريابل كنونجستريها. مثلا في الاول درت مكناس، غادي نرجع من بعد ندير غابه مثلا، ويمكن من بعد ترشق ليا ونجي ندير كازا مثلا. هاد المرحله هادي لما فهمتيهاش ماشي مشكل، ولكن خاصنا نفهموا منها حاجه واحده، هو انه باش نونجستري واحد المعلومه في لا ميموار ديال الحاسوب ديالي ضروري خاصني نستعمل اون فاريابل. وهذيك لا فاريابل خاص يكون عندها اسم اللي هو لو نون ديال لا فاريابل، وخاص يكون عندها نوع اللي هو لو تيب ديال لا فاريابل. الا فهمنا غير هاد القضيه هادي قادانا باش نكملوا داكشي اللي جاي من بعد. بطبيعه الحال في الواقع هادشي ما كيتمش بهاد الطريقه هادي اللي هي بسيطه ولا جد مبسطه، ولكن الغرض من هاد المرحله هادي هو اننا نفهموا انه فاش كنخزن واحد المعلومه في واحد لا فاريابل في الواقع كنخزنها في لا ميموار ديال الحاسوب ديالي. وبطبيعه الحال كيف ما كندير لا ريزيرفاسيون ديال واحد لاكاز ميموار، انا حجزت هاد لاكاز يمكن ليا نحيد لا ريزيرفاسيون او لا كتسمى ليبيري لاكاز ميموار او لا ليبيري لا ميموار، بمعنى انني كنقول هاد لا فاريابل هادي غادي نحيدها مبقيتش محتاجها. وفي هاد المرحله كتولي هاد لاكاز ميموار خاويه ويمكن نحط فيها اون اوتر فاريابل.
ولكن ما حدها كتكون ريزيرفي يمكنش لي نحط فيها فاريابل وحده اخرى. هادشي هذا ما يخلعكمش لان هادشي كامل غير نظري. فاش غادي ندوزو للكود اللي هو في المرحله القادمه في هذا الفيديو هذا غادي تبان لكم العمليه انها سهله بزاف وما كتتمش بهذه الطريقه هذه اللي انا كنشرحها لكم بها دابا. كانت هذه اخر مرحله في المرحله ديال اولا في الشق ديال النظري اولا لا بارتي تيوريك. ودابا غندوزو لا بارتي براتيك اللي غادي نكتبو فيها الكود. في الحلقه الماضيه كنا انستالينا زوج ديال الحوايج. الحاجه الاولى بايثون اللي هي اللغه ديال البرمجه اللي غادي نخدمو بها. انستالينا البايتشارم اللي هو لي دي او اللي غادي نخدمو فيه. دونك باش ندوزو للمرحله التطبيقيه اول حاجه غنديروها اننا غادي نجيو ليكون ديال بايتشارم. كيف ما كنتو في ماك او اس ولا في ويندوز غتلقاو عندكم واحد ليكون غدير عليها دوبل كليك باش كتفتحوا بايتشارم. اون فوا كتفتحوه كيعطيكم هنايا لا ليست ديال لي بروجي كاع اللي كاينين عندكم. حنا في الوقت اللي كنا انستاليناه فيه كنا كرينا واحد لو بروجي انا كنت سميتو تولك تيك بروجيكت 1. دونك ما عرفتش نتوما شنو سميتوه. والا ما كان عندكم حتى شي بروجي هنا يمكن لكم تكريو بروجي جديد. غتجيو تكليكيو على نيو بروجيكت وغتعطيوه الاسم اللي بغيتو وغتكليكيو على كرييت اولا كريي. انا بما انه ديجا كاين عندي بروجي دونك غادي ندير كانسل وغادي نفتح هاد لو بروجي اللي ديجا كاين عندي. باش نفتحو كنجيو كنكليكي عليه. هنا كيعطيني هاد الواجهه هادي وهي اللي غادي نكتبو فيها الكود ديالنا. في هاد لو بروجي هذا هنا كتلقاو السميه ديال البروجي وهنا كتلقاو فيشي واحد اللي كاين عندنا السميه ديالو مين وهو الفيشي اللي غادي نكتبو فيه الكود ديالنا. من بعد في مراحل متقدمه غادي نقدروا نكريو دي فيشي واحد اخرين ولكن حاليا غادي نكتفيو بهذا الفيشي هذا وهو اللي غنكتبو فيه الكود ديالنا كامل. الان غادي نبداو الكتابه ديال الكود ديالنا. اللي بغيت نشرح لكم واحد القضيه مهمه انه الكود هو واحد المجموعه ديال الاوامر اللي كنعطيهم للحاسوب. هذوك الاوامر كنسميوهم دي زانستركسيون. فاش كنعطيوهم للحاسوب كنطلبوا منه انه ينفذهم بمعنى كنطلبوا منه انه يكزيكوتي هذاك الكود. دونك كاين عندي جوج ديال الحوايج كنكتب الكود ديالي ولا كنكتب لي زانستركسيون ومن بعد كندوموندي ليكزيكوسيون ديال هذوك لي زانستركسيون. غادي نبداو الكتابه ديال اول ستاف ديال الكود. غادي نكتب برانت غادي نفتح قوس نفتح جوج ديال المزدوجتين وغنكتب في وسط منهم مثلا ماكنس. في هذه المرحله ماشي بالضروره انكم تفهموا علاش كتبت برانت وعلاش فتحت القوس وعلاش كتبت في وسط منها مثلا ماكنس. اللي نبغيكم تفهموا هو انه اي ستاف ديال الكود غادي نكتبو. هنا كاين عندي الرقم ديال السطر ديال الكود ولا النيميرو ديال لا لين وهاد برانت هادي خصكم تكتبوها كيف ما هي مينيسكول. يمكنكمش تكتبوا مثلا بي ماجيسكول لا كيف ما هي مكتوبه كيف ما خصكم تكتبوها. وهنا ضروري انكم تفتحوا قوس وتغلقوا القوس. ما بين هاد جوج ديال الاقواس يمكن لكم تكتبوا بين مزدوجتين شنو ما بغيتو. مثلا انا كتبت مكناس يمكن لكم نتوما تكتبوا الاسم ديالكم. دونك هنا انا درت المرحله الاولى كتبت واحد الانستركسيون ولكن مازال ما طرا والو. شنو خاصني ندير؟ خاصني ندوموندي ليكزيكسيون بمعنى انني ندوموندي للحاسوب انه ينفذ هذا الامر هذا. هاد العمليه كنديروها باننا كنكليكيو على هاد لو بوطون اللي كاين هنايا هاد المثلث الخضر كنكليكيو عليه باش كنكزيكوتيو الكود اللي كتبناه هنايا. غادي نكليكي عليه. الا بديتو انه بمجرد ما كليكيت عليه فتحت لي واحد لا فونيتر هنايا. هاد لا فونيتر كنسميوها لا فونيتر ديكزيكسيون وهي اللي كيكون فيها الريزولتا ديال ليكزيكسيون ديال الكود اللي كتبناه هنا. مثلا هنا كتبت برانت ماكناس الا بديتو البال هنا عطاني ماكناس. دونك هاد الانستركسيون شنو كدير؟ كنعطيها واحد القيمه وهو كيامبريمي لي هذيك القيمه بكل بساطه. يعني برانت بالونجلي بالفرنسيه هي امبريمي وبالعربيه هي طباعه. بحال كنقول ليه هاد القيمه هذه اللي هي ماكناس غادي طبعها هنايا. وهنا ماكناس درتها ما بين مزدوجتين لانه فاش كنا كنهضروا على لي تيب ديال لي فاريابل قلنا انه لي شين دو كاركتير ضروري ما اننا نديرهم بين مزدوجتين. مثلا غنزيد انستركسيون واحد اخر غنزيد نكتب واحد الامر واحد اخر. مثلا نكتب برانت
وغادي نكتب 2021 ومن بعد منها غادي نكتب print ونكتب 2.5. دونك هنا زدت جوج ديال الاوامر واحد اخرين ولكن ما لاحظت انه ما وقع والو بكل بساطه. علاش؟ لانني ما كليكيتش على اكزيكوتي. دونك ديما فاش كنموديفيو الكود ديالنا باش نشوفوا الريزولتا خصنا نيكزيكوتيو هذاك الكود. كنعاود نكليكي على اكزيكوتي وهنا كيبان لينا انه الريزولتا تبدل. كاين عندي ماكناس لانها مازال كاين عندي هنا وموراها كتب لي 2021 وموراها كتب لي 2.5. وهنا بطبيعه الحال 2021 و 2.5 ما درتش ليهم مزدوجتين لان هادو دي نومبر ولي نومبر ما كنحتاجوش ندير ليهم مزدوجتين. الان غادي نشوفوا واحد التجربه مهمه. غادي ناخذ هاد السطر هذا الا بديتو 2.5 هي اخر حاجه امبريمات هنايا ولكن غناخذها وغنردها هي الاولى هي الانستركسيون الاولانيه. دونك دابا ولات عندي لا بروميير انستركسيون هي print 2.5 la deuxième instruction print مكناس ولا troisième instruction print 2021. دابا غادي نجي نعاود نكليك على exécuter وغتردوا البال انه في الريزولتا تبدل الترتيب ولات كتبان ليا 2.5 هي الاولى عاد مكناس عاد 2021. شنو الحاجه اللي خاصنا نفهمو من هاد التجربه هادي هو انه لي زانستركسيون ديالنا كيتيكزيكوتاو في نفس الترتيب اللي هما مكتوبين فيه. مثلا 2.5 ولا برانش 2.5 هذا الامر هذا هو الاول اذا هو الاول اللي غيتيكزيكوتا. شوف باش كتبان ليا 2.5 هي الاولى هنا موراها كاينه مكناس موراها كاينه 2021 دونك عطاني 2021. الا عاودت بدلت الترتيب و 2021 زدت طلعتها مثلا هنا فوق المكناس الريزولتا غتولي عندي 2.5 2021 وعاد مكناس. نجربو فعلا هادشي اللي وقع. اذا الخلاصه ديال هاد لي زانستركسيون اللي كتبنا ولا شنو خاصنا نستافدو منهم انه في اي مره نبغي نامبريمي واحد لا فالور ولا واحد القيمه كتستعمل برانت. كندير برانت وكنفتح قوس كنكتب القيمه اللي بغيت كنسد القوس. الحاجه الثانيه اللي خاصنا نستافدوها هو انه لي زانستركسيون كيتيكزيكوتاو في هاد الترتيب اللي مكتوبين فيه هي الاولى هذه الثانيه وهذه الثالثه. الان غادي نتكلموا على لي فاريابل. من قبل قلنا انه لا فاريابل هي واحد لا بواط اللي عندها واحد لو تيب وكنحط فيها واحد لانفورماسيون وقلنا انه هذوك لي زانفورماسيون اللي كنحطو في لي فاريابل كيتستوكاو في لا ميموار ديال الحاسوب ديالنا. وقلنا ايضا انه خصني ندير واحد الحاجه سميتها لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل اللي بيها كندير لا ريزيرفاسيون ديال لا ميموار. دونك لنفرض انني باغي واحد لا فاريابل اللي لو تيب ديالها chaîne de caractères او لا string وباغي نحط فيها السميه ديال شي مدينه. دونك اول حاجه كنديرها اني كنكتب السميه ديال لا فاريابل ديالي. دونك بما ان هاد لا فاريابل غادي نخزن فيها السميه ديال مدينه دونك من المنطقي اني نسميها فيل. من بعد كندير ايغال اولا تساوي وكنكتب السميه ديال المدينه اللي بغيت مثلا غادي ندير كازا. دونك هنا شنو درت؟ هنا درت لا ديكلاراسيون ديال لا فاريابل ديالي اللي هي فيل وخزنت فيها واحد القيمه اللي هي كازا. وبطبيعه الحال بما انه كازا شين دو كاركتير درتها ما بين مزدوجتين. يمكن لي نجي ونديكلاري اون اوتر فاريابل مثلا نسميوها اج ولا ايج وندير ايغال وغنحط فيها مثلا 27. دونك هنا عندي جوج ديال لي فاريابل وحده سميتها فيل وحده سميتها اج. وهذه اللي سميتها فيل القيمه ديالها هي كازا وهذه اللي سميتها اج القيمه ديالها 27. هنا غادي نيكزيكوتي هذا الكود هذا ديالي ونشوف شنو غادي يوقع. الا فديتو البال فاش اكزيكوتيت الكود ما وقع والو مازال عندي 2.5 2021 مكناس اللي هما هاد لابارتي هادي ولكن هاد جوج لي زانستركسيون ما وقع حتى شي حاجه ما كاين حتى شي افي فيزوال في لا فونتر ديكزيكسيون. علاش؟ لانه بكل بساطه هاد لي دو زانستركسيون ما فيهمش شي امر ديال الطباعه اولا كنقول ليه امبريمي ليا هاد الريزولتا فيهم غير لا ريزيرفاسيون
ديال لا ميموار سويت لهذيك لا ديكلاراسيون ديال لا فاريابل اللي درنا وفيها لافيكتاسيون ديال واحد لا فالور لهذيك لا فاريابل. غير باش تولفوا هاد المصطلحات هادو، هنا فاش كندير فيل هنا كنكون درت لا ديكلاراسيون ديال لا فاريابل، يعني عطيتها واحد السميه، قلت انه انا عندي واحد لا فاريابل سميتها فيل. فاش كندير ايغال وكنحط واحد القيمه، يعني مثلا هنا كنكون درت لافيكتاسيون بمعنى انني شديت هاد لا فالور هادي اللي هي كذا وخزنتها في هاد لا فاريابل اللي سميتها فيل. دابا اللي نفرض اننا جينا وكتبنا برانت وكتبت فيل، هنا داركم شنو غادي يوقع؟ من قبل فاش كنت كنكتب برانت 2.5 كتب ليا 2.5، دابا انا قلت ليه برانت وكتبت ليه فيل. فاش غادي نيكزيكوتي الا رديتو البال كتب ليا كذا، ما كتبش ليا فيل كما هي. السبب بسيط، لان هاد برانت هادي فاش كنعطيها بين قوسين السميه ديال لا فاريابل ما كيامبريميش ليا السميه ديال لا فاريابل كما هي، ولكن كيامبريمي ليا القيمه اللي مخزن هذيك لا فاريابل. دونك انا مثلا في لا فاريابل فيل مخزن فيها كذا، دونك يكتب ليا كذا. دونك هو شنو كيدير؟ الا بغيت نبسط لكم الشرح، يمشي كيقول هاد فيل سي اون فاريابل سي اون بواط، كيحلها كيشوف شنو في قلب منها كيلقى انه كاينه فيها كذا، دونك كيامبريمي كذا. الا جيت وبدلت كذا ودرت فينيترا مثلا وعاودت اكزيكوتيت الكود ديالي غنلقاه كتب ليا كينيترا بكل بساطه، لانني بدلت القيمه ديال لا فاريابل فيل. ونفس الشيء مع ايج مثلا، الا جيت كتبت ليه برانت وكتبت ايج نورمالمون خصو يكتب ليا 27، دونك هنا كيكون كتب ليا 27. دونك هادو جوج ديال الحوايج خاصنا نتعلموهم حتى هما، كيفاش نديكلاغي اون فاريابل. فاش نقول لكم خاصنا نديكلاغيو اون فاريابل بمعنى انه خاص نعطي سميه لهذيك لا فاريابل ديالي، ومن بعد كندير لافيكتاسيون ديال واحد لا فالور لهذيك لا فاريابل، وهنا كندير ايغال وكنعطيه القيمه اللي بغيت نخزن في هاد لا فاريابل هادي. الان غادي نشوفوا اخر حاجه في هذا الدرس هذا، اللي نفرض ان عندي واحد لا فاريابل السميه ديالها فيل، القيمه ديالها ماكناس، ومن بعد جيت وكتبت برانت ودرت فيل. دونك هنا كيف ما شفنا من قبل فاش غادي نيكزيكوتي هذا الكود هذا يكتب ليا ماكناس، ولكن دابا تخيل معايا انه جيت ودرت فيل اللي هي نفس لا فاريابل وحطيت فيها مثلا كذا. هنا فاش غادي نيكزيكوتي غيبان لكم انه كتب كذا، ما كتبش ماكناس، ما كتبش ماكناس وكذا، لا كتب غير كذا بوحديتها. السبب علاش؟ هنايا فاش كرييت لا فاريابل فيل خزنت فيها واحد المعلومه ماكناس، ولكن من بعد جيت في الانستركسيون الثانيه وقلت ليه هاد لا فاريابل فيل بغيتك تحط ليا فيها كذا. هو شنو كيدير؟ ما كيزيدش كذا على ماكناس، لا كيمسح ماكناس وكيحط فيها كذا، وهذه كتسمى ليكرازمون ديال لا فالور. هنا فاش كتبت فيل ايغال كذا اكرازيت ولا مسحت هذيك لا فالور اللي كانت من قبل اللي هي ماكناس، وعوضتها جلي رومبلاسي بواحد لا فالور اللي هي جديده اللي هي كذا. دونك هاد المعلومه جد مهمه خاصنا نفهموها، انه فاش كنشد واحد لا فاريابل وكندير ايغال وكنحط فيها واحد القيمه راه كي اكرازي ولا كيمسح القيمه القديمه وكيعوضها بالقيمه الجديده. معلومه واحده اخرى مهمه خاصنا نفهموها، انه قلنا انه في الكود ديال البايثون اللي سنسيبل على كاس ولا لا سانتاكس ديالو راه سنسيبل لا كاس، بمعنى انه مثلا جيت وكتبت فيل ايغال ودرت هنا مثلا كينيترا، داكوغ، وجيت وكتبت هنا برانت ودرت فيل. هنا ردوا معايا البال انه هاد فيل هادي الاولى في ديالها مينيسكول، ولكن هاد فيل الثانيه في ديالها ماجيسكول. دونك هنا في نظركم فاش غندير برانت فيل واش غيكتب ليا كينيترا ولا غيكتب ليا كذا؟ هاد الانستركسيون غنمسحها باش ما تدوخكمش وغنكزيكوتي الكود ديالي. دونك هنا لا رديتو البال انه كتب ليا كينيترا، ما كتبش ليا كذا وما كتبش ليا ماكناس.
وواخا نجي من بعد هاد كينيترا هادي وندير فيل مينيسكول وندير فيها مثلا كازا. دابا هنايا عندي فيل ماجيسكول وعندي فيل مينيسكول. فيل ماجيسكول فيها كينيترا وفيل مينيسكول فيها كازا، ونعاود نيكزيكوتي ديما غتبقى كينيترا. السبب بسيط، لان هاد فيل اللي في ديالها ماجيسكول ماشي هي نفس لا فاريابل اللي سميه ديالها فيل في مينيسكول. هادو جوج ديال لي فاريابل مختلفين تماما. دونك هنا فاش جيت وكتبت فيل ايكال كازا، راني عوضت القيمه ديال لا فاريابل اللي سميه ديالها فيل في مينيسكول. اما هاد فيل اللي في ماجيسكول ما قصتهاش، مازال فيها كينيترا. دونك هاد المعلومه مهمه جدا، ردوا ليها البال، لان بزاف ديال الناس كيوقعوا لهم مشاكل في الكود ديالهم بسبب انهم ما كيعرفوش هاد المعلومه هادي. السميات ديال لي فاريابل راه كاين فرق ما بين سميه وسميه، واخا يكونوا مكتوبين بنفس لي لتر ولا بنفس لي كاركتير، ولكن وحده مكتوبه بماجيسكول وحده مكتوبه بمينيسكول، راه كيخلق الفرق، ماشي بحال. دونك هاد المعلومه مهمه جدا. هنا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال هاد الحلقه هادي اللي شفنا فيها بزاف ديال المعلومات. اهم حاجه ننصحكم بها هو انه ديروا في بالكم انه اي بروغرام في العالم مكتوب، راه مكتوب بواحد المجموعه ديال لي انستركسيون. نتوما الان في البدايه كتكتبوا 2 3 4 ديال لي انستركسيون، ما يبانوش لكم انهم ما عندهم حتى شي قيمه. ديما كتبدا بانك كتكتب 4 ديال لي انستركسيون، ومن بعد كتقدم وكتولي تكتب 10، كتولي تكتب 20، واحد الوقيته كتولي تكتب 1000 انستركسيون في بروجي واحد. وهذوك لي انستركسيون فاش كيتجمعوا كاملين هما اللي كيعطيوك واحد لابليكاسيون. فاش كتشوف مثلا فيسبوك، فاش كتشوف واتساب، تخيل انه من مور هذاك واتساب ومن مور هذاك فيسبوك راه كاينين واحد الالاف ولا عشرات الالاف ديال لي لين ديال الكود اللي مكتوبين. حاجه اخرى مهمه انه فاش تسالي هاد لا فيديو هادي، حاول انك تحبس وتحل البايت شارم ديالك وتحاول تابليكي هاد الحوايج كاملين اللي شفنا. بس الا تعلمتي هاد الحوايج هادو، الحلقات اللي ماجيين غتزيد تعلم حوايج واحد اخرين وغدير لا بارتي براتيك وانت غادي. فاش غتسالي لا فورماسيون غتلقى راسك انك قادر تكتب واحد لا كونتيتي كبيره ديال الكود بمجموعه ديال لي انستركسيون اللي في النهايه يقدروا يعطيوك واحد البروغرام.